هذا كنت خايف منه. يمه. شكو؟ وين كنت؟ بالشغل ورجعت. هذا كلي. اي حتى ما اشوف هاي المهزلة قدامي مو؟ انا اروح وياك. ها شكو؟ منبه. كل ذا المنبهات ليش؟ مو علاقة بابا. اي والمنبه شعليه؟ مو نومتي سكينة. اي ما هو شاي. تحشش علي بس اني صايرة تروح امك تروح. لا ذاك واقف قمة كملي، من راح يفوز؟ العراق. ايش قد؟ 4. من يقول؟ ايمن حسين. جابك على ايمن. اموت عليك روحي. من هو؟ ايمن حسين. واني ابوك. ما نسيت. مو قاعد واقف قدامك تغسين بواحد غيري. انا احب اموت عليها. والادب. راح. والاخلاق. تعال. ابو شنو ايمن؟ ايوه. ايمن شنو؟ ابو شنو ايمن؟ تعال.